ليش مو انتي؟ عم بتخططي ترجعي على بيتي منشان تاخدي هالمصاري هدول كلهم؟ وقت اللي تركت البيت عطيتينا كتير محاضرات يوميتا، وأنا بدي أعيش لحالي، أنا ما بدي حدا يكون جنبي، بس أنا بدي استقر لحالي. شو اللي صار هلأ؟ ردي، شو اللي صار هلأ؟ شو تغير؟ ليش تتزوجي من عائلتنا ومرة تانية كمان؟ تعرفي؟ الناس الطبيعيين وقت اللي بيغلطوا بيحاولوا إنهم يصلحوا غلطهم، بس أنتي، أنتي شو عملتي بهداك الوقت؟ انت قتلتي ابني بايديكي. هلا بدك تتزوجي بعد ما قتلتي، بدك تتزوجي مرة تانية. ومن مين رح تتزوجي ابن هاي المرأة؟ هاي الحرامية، هالمرأة السخيفة، هاي الحرامية بدك تتزوجي ابنها؟ هاي المرأة دمرت حياتي كلها. حضرتك هون؟ سيد مادن براكاشتي وارب نفسه. مرحبا سيدي. هذا الرجال هرب من مسؤولياته ومن واجباته، ترك ابنه وعائلته، تركهم وراح على اساس فتره صغيره ويرجع، بس لا ما صار هيك. بحب اني اخبركم انه هالرجال المحترم طلع متزوج هي المراه، هي المراه اللي كان عم يركض وراها، وهي هي النتيجه قدامكم. يعني بصراحة أنا ماني عارفاني هلأ شو أحكي، لأنه اللي صار كتير سيء. مو منتبهين؟ المرة اللي بترضى تصير زوجي تانية شو رح تكون برأيكم؟ احكوا أنتو، أكيد بتكون مرة بلا إحساس، صح؟ أنا عاملتك مثل أختي الكبيرة، وبالمقابل أنت جيتي لهون لتهنيني قدام الكل وتاخدي حقك. غلطانة أنا، ما هنتك، أنت هنتي حالك قدام الكل كامنة. خلصنا خالتي سونا، رجاء. ليش هيك عم تحكي مع الخالة؟ إيه أنا بعترف إنه كلامك صح، نحنا كنا قرايبين من 6 سنين، بس أنا كمان من حقي أتزوج مرة تانية خالتي سونا. وقت الورقة بتوقع عن غصن الشجرة، الشجرة بترجع بتعطي ورقة تانية. هي ما رح تموت بسبب هاي الورقة، وأنا قبلت أتزوج وبعرف كل شي عن العيلة. أنا بعرف الحقيقة كلها عن هارش يا خالتي. سامحيني خالتي سونا، بس انتي جاية بدك تعملي مشكلة بيوم عرسي وتهيني عائلة زوجي قدام الموجودين، وهذا الشي مانو من حقك أبدا. وأنا ماتري ميشرا ما عدت كنة لعائلتكم. عم تتجاوزي حدودك كتير، انتبهي لكلامك. الأفضل تتعلمي تضلي ساكتي وما تخبصي. يعني بحب ذكرك، انت بدك تتزوجي ابن رجال ترك بيته، منشان هيك انت المفروض انه تخجلي وتنزلي عيونك لتحت وتضلي ساكتة. انت ما بيطلع لك تحكي عن الأدب، ولا فيك تخليني ضل ساكتة. بس اصحك تنسي انك جاي لهون لتبهدلي ام قدام ابنها وزوجة قدام زوجها. ماتري بتكون زوجتي
وما بقبل اسمع كلمة بحق زوجتي من حدا، أو حتى بحق أمي. رجاءً اطلعي من هون. شو مو قدران تسمع الحقيقة؟ مرت أنا... عمي مرت عمي مرت عمي أشو